شوفوا يا شباب، 3 2 1. السلام عليكم، كيفكم؟ انا حمزة رجعت لكم. اليوم عندنا موضوع راح يكون عن Adopt Me. وانا كتير كتير اسف لانه من زمان مش منزلكم فيديوهات، لانه Minecraft كانت عندي خربانة مش ظابطة، فانا كتير اسف لانه كان عندي خدعة فما حقدر اقدم لكم اياها. يعني خربانة خربانة، يعني مش قابل افوت عليها، اول ما افوت بطلعها. اللي عنده حل يكتب لي تحت في التعليقات اليوم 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 بهذا الفيديو. وزي ما شفتوا كيف صارت Adopt Me، هلا بورجيكم اياها. Adopt Me شوفوا كيف هون صارت في 80، وانا هذا ال dragon حقه 8000 او 6000 Robux بس. شو اسمه، كان عندي اياه بس بدلته. بايش بدلته يا حمزة؟ ب boom 10000، 10000 Robux، ماشي. بدلته ببومة، يعني كان عندي اياه هذا ride، بس شو اسمه ما ظلت تترجى فيني اعملها، اعمل accept، بس انا مو كان قابل، بس عملتها. هلا بورجيك free، هلا بورجيكم اياها بس دقيقة. خلينا نروح برا البيت. يا الله انا ليش ورجيتكم؟ في عندي خلاص انتوا شفتوا عندي 1917 candies. انا بحكي لك okay. إيه. جاهزين يا شباب؟ 3 2 1 1. عندي هاي البيضة هلا اشتريتها قبل شوي، وعندي هاي البومة، وعندي 4 خفاش بعمل فيهم نيون، okay. وعندي snowman، وعندي 2 بيضة، وعندي هدول الاشياء. يعني انا صار لي من زمان مش لعبة Adopt Me هدول. واذا بتسألوني، اذا يعني اذا بدكم تسألوني حمزة انت كم نجمة عندك، هلا بورجيكم. عندي نجمة 414، يعني عشان صار لي زمان مش لعبة Adopt Me، فيعني ما بعطوني نجمة كثير، يعني برجعني لورا لأول إشي، لأول day. يعني إذا صار لي يومين مش لعبة Adopt Me خلص برجعني لأول يوم، يعني حتى لو كنت قريب لعند بيضة برجعني لأول يوم. okay خلينا نجمع candy. candy الولد ما بعرف شو ماله ليش بنطنط. يا حجي إذا بتعرف قناتي شوفها وانت حتطلع بالفيديو. يعني شباب اللي بده، اللي يعني بحب قناتي ويعني بده ياني استمر بالفيديوهات، اكتب لي تحت بالتعليقات، اكتب لي اسمكم ب Roblox، اكتبوا لي اياه وانا بضيفكم عندي صديقة، او انتوا اعملوا لي add friend وانا بعملكم add friend. انا بس قرب 2000، عندي 4000 يا 2000. يعني هذا جنني. اللي بعرف شو بحكي يكتب لي تحت التعليقات، لان انا مش كتير شاطر بالانجليزي، يعني فهمت شوي منه بس مش كتير. يعني خليك بدياكم يعني انا يا علينا. okay okay شباب، لا بمزح، لا عندي خلص. ارجع اتزلج. جيب جيب candies، جيب جيب. أنا شو اسمه، حاسس حالي اني غبي عشان بمشي اتجاه خطأ، يعني بمشي لورا بدل لقدام. okay اها، خد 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 خد. انا هلا كتير كنت جمعت يمكن فوق 100. استنى هذا باخذ، لا. Let's go. انطلق انطلق. هلا بلشت امشي بالاتجاه معاكس. Okay نشوف كم candies. 114. Okay ناخدهم. صار عندي 2000 candies. خلينا ناخذ. Okay استنى استنى، عاد باخذ مني وقت. Start ركض ركض، ما بدي اخبط فيه انا، باخذ مني وقت فما بعطيني كثير candies. اوه اخر شحطة. وين ايش رجع؟ ان شاء الله وداني على هذا هذاك الكهف. يا والله اعطاني الكهف. Okay انا بعملها. طب خلوني اشي، ما بشتغل 40 مرة، 70 مرة. يلا حدا يتلج عشان نساعده. اوب لا تجي اي واحد. طب خليني اساعدك. Okay ليش كمان مرة يعني؟ ايش معنى انا؟ Okay okay يعني انتوا لا تكبسوا، هو بكبس لحاله. يعني انا هلا ما بكبس ايدي، بس بمشي فيهم. خليكم قريبين عشان يذوبوا بسرعة. هالأيام ما حصير أسحب على القناة زي هلا. يلا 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 باش يخلص الوقت. كلهم سووني يعني. عرفت لهم. اللي بعرف Adopt Me لما ما كان في حيوانات بالأصل يكتب لي بالتعليقات. أنا بعرف كنت ألعبها لما ما كان في حيوانات. خلاص أسرع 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 أسرع، الوقت راح يخلص. هذيك المرة وصلت 2000. يلا يلا اركض. دج اخ راسي، تعرف اني حامل. انا اسف دائما بحكي لكم تكتبوا لي اشي بالتعليقات، بس ما حد بيكتب لي، يعني بكتب لي اقتراحات اشي تاني. يعني حمد استمر يا اسطورة، تعال، لا يعني هيك قصدي. اها طب شوفي يعني. Okay المشكلة ما بقدر اجي بصحنه بكلني. خلاص. انا ما بعرف شو الفائدة منه. Okay راح اورجيكم skin الثاني. دقيقة انا هلا على التليفونين يعني. دقيقة. Okay خلص هون نعمل teleport. لا مش هون، بلخبط عادي، لخبط. Okay نعمل teleport. دقيقة هلا برسمها. هيا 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 هلا انا بدي اخليه ينط. دقيقة دقيقة دقيقة. شوفوا طلعوا عليه على هذا ال skin. هاي ها هاي خليته ينط. انا بتحكم فيه. يعني شوف هلا بدي التنين ينطوا jump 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 jump. يعني ما حدا معي، هو انا لحالي، يعني ما بقدر المشكلة اورجيكم. okay هون كتير click. خلينا نلعب هون. okay خلينا نكمل رحلة. يعني اعطيته ال skin الثانية اشياء تانية، يعني تحكوا ليش غشاش يا حمزة غش، انه لا يعني بس يجمع اشياء، يعني مش غشاش بس يلا، بس يجمع اشياء كتيرة نادرة يعني. باخدهم انا account ي. يعني عدل، لازم يكون في عدل شوي. أسرع. وي okay وين يا علي؟ انا بعدت الكود. وي وي okay خلاص وصلنا. هلا ورح نعمل trade. okay يلا trade. هذا ما بدي اياه، هذا رخيص. ايش ايش؟ كيف في snowman؟ Snowman فوق. طيب can you add trade؟ Please. Okay شباب، في حد اجى على التليفون الثاني. Okay teleport ride potion، trading ride potion مش teleport. والله اني ايش بدي اعطيني؟ قلت له هذا ride، ما بدي شكرا. Trading ride potion، انا بدي ride potion. حط يا رب تقبل. يعني انت بتحكي لي حمزة غش، لا ما بصير، هاي اندر. شو بدك؟ عندي رجع ثلجي، انا عندي هاي، عندي هاي، عندي من هدول. ماشي بلاش. خلينا نعمل له trade trade. Stop. شو stop؟ اسكتي احنا ما نوقف. That's no. ما راح، ما راح اعتقد. وين رايح؟ تعال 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 تعال. Okay شباب في حدا. Okay عملنا trade. يلا يلا trade. زين ابو كلسون، تعال ابو كلسون. Potion. ايه ترى هاي. طيب نحط لها شوية. يا رب الله اقبلي please، كتير نادر. يلا هدول تنين كتير نادرين. يلا انقروا نجرب. هما ما بيعملوا لي decline المشكلة يا شباب. Frost mega، frost ride fly mega، fly ride mega. ما اتوقع انه في، ما معي شي اركب عليه، عشان هيك بدي ride potion. طب استنوا، مين بيحكي لي trading ride potion؟ يلا يلا خلصنا. دقيقة شو بدك؟ اوه عندي mega، هاي ال mega. هاي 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 trading right. Okay شباب، chicken شو بدي فيها؟ لا ما حامل. ايش شو ورا؟ استنى اجرب مع كنجرو ان شاء الله يقبل. في هذا، في هذا، استنى استنى. Okay fly ride نيومي، fly ride، fly ride بس. قلت له هاي، قلت له هاي. طب استنى ما خلصت. نعطي. Okay شباب، وقت اللي هاي خلص فرح ننهي الفيديو هون. بس وصلنا نهاية الحلقة، أتمنى عجبتكم. لا تنسوا like واشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين. وبس، وبس، مع السلامة، مع السلامة.